انت بتعمل فيا كده ليه؟ هو انا يعني هعمل ايه؟ بس تقول عليا ايه؟ بس كده؟ ايه ده؟ اتخلقت. ايوه، طب انا ليه مش عندي ازاز من فوق زيك؟ ايه ده؟ ايوه، اشمعنى انا ما عنديش دي؟ اركب؟ طب مش هنقع؟ بجد؟ يا ماما، حط رجلك يا ماما، ايوه، حط ايوه، بس كده تمام كده. الحقوني يا ناس. بس على الرقم ده. ممكن توقعيني. الناس دي كلها شاهدة عليك. شيل التليفون. مش هسيب التليفون عشان خاطر انا. والنبي والنبي والنبي، خلاص هعمل محشي، هعمل محشي.